ايش بتعملي يا لينا؟ يعطيك العافية. ايش يا دودو؟ اليوم دودو راحت على الروضة وفيش روضة قالوا لها، لأنه عشان قال 1/1 إجازة. كيف حالك يا ألموش؟ الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم يا جماعة الخير؟ بتشكر يا جماعة الخير كل حدا دعا لشام إنه الله يشفيها. هي الحمد لله يعني أحسن من قبل، والوصفات اللي كتبتوا لي إياها شربتها منها وأحسن، يعني حساها من قبل، الحمد لله على كل حال. الحمد لله. هي لانا بتعمل شاي، بس انت عاملاها على العين الكبيرة، أنا دايما بقول لك اعمليها على العين الصغيرة. أنا شو أغلب بسرعة؟ لا عنده خلص غازنا يا لانا. وبدي اعمل ايش اليوم ان شاء الله للبنوتات؟ بدي اعمل لهم علبة لانشون، لانشون دجاج مرة استلمناها بكابونه، حنعملها. خليكم معنا. طبعا حنعملها بايش؟ خليكم معنا. وهنا بدينا نخرط في البصل عادي كثير صغير كل شيء بزبط. حعمل بالبصله، ما عندناش الا هذه الفلفله فححطها يعني تقريبا ربع فلفله. وهنا ده التومة بردك، نقطع لنا درسين تومة. وهي هنا حطينا شوية سيرج عشان في يعني لحمة نقليها شوية. وهي هنا اللانشون هنفتحها كده، احنا عندنا طريقة ننزلها زي ما هي، اوريك اياها. هنضرب هنا، ابعد استنى، هننفخ فيها، هننفخ في هذه الفتحة فبتطلع. جربيها. طب ما بديش اجيب حالي انت فاخر مش راضية ماما طلعيها بالسكينة. بدي اعملها كبر الفتحة شوية ونشوف. برضه مش راضية تزبط، مش عارفة ليش ما زبطتش معي، دايما بتزبط. مش راضية ماما، خلص نطلعها زي هيك وخلص. ما احنا بالاخير حنقسمها، بس هي بتطلع. بتطلع حلوة بعدين، بتطلع زي ما هي، بس مش راضية تزبط خلص. ايش يا دودو؟ مبسوطة دودو؟ دودو بتموت، بتموت على شيء اسمه لحمة، بتموت على مرتديل، على شيء، صح ولا لا يا دودو؟ صوري دودو. صح ولا لا؟ دودو مبسوطة. الجو بارد جدا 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 جدا. كيف الليلة كانت ساقعة؟ كثير كثير ساقعة بالخيمة. بارد. كيف يا دودو الساقعة في الليل؟ ثلج. ثلج؟ متنا؟ احكي لهم يا دانا كيف الساقعة. كانت ساقعة كثير صح يا دانا؟ مش هيك ماما بتصوري. هيك الواحد بيصور. كيف يا لولو الساقعة؟ والله بقت كثير كثير ساقعة الدنيا. هذا شلون نتحرك؟ يعطيك العافية يا شام. الله يعافيك. مش بتعرفش تتحرك. يلا كويس، ايش ما عملتي كويس. كان بس تتحمر البصلة نحط اللحمة. نحط اللحمة. وهالوقت هي بدأت تحمر البصلة، بكفيها. حضير اللانشون. انزلي. طيب هذه لازم ننزلها هيك تمام، وحنحرك. وقررت اضيف على هذه بيضة، بتضيف لها هو بيضة، هو فيش عندي بيض الا هذه البيضة فحضيفها هي وبس. اضيفها انا؟ لا انت امسكي لي الجوال يا لهوي. ايدك مية. هنفشها هيك. فقشنا البيضة. بيضة. حملي شوية ملح وفلفل سمرة وفلفل أسمر. نعم يا ماما، هاي فلفل سمرة وخلاص. وبنحركهم وهيك بكون أحلى طبق إن شاء الله جاهز. البنات حينبسطوا عليه كثير، الحمد لله على النعمة يا رب. وهنا أبو لانا بيعبي لنا مية، يعطيه العافية. يعطيك العافية يا أبو لانا. قوم البنات لسه ما جوش يفطروا، جيبهم بسرعة. وهنا لميت الغسيل، ححاول اصفط ان شاء الله طبعا، وحرتب شوي الخزانة لانه اكيد البنات كل شوية بفعفلوها، كل ما يطولوا هدمة لانا وشام بطولوا هدمة بخربوها، دانا انا اللي بطول لها. يا رب يا رب يجعلها سنة خير علينا يا رب، الله يسعدهم متابعينا، يبارك فيهم، يعطيهم ليرضيهم، يرزقهم من حيث لا يحتسبوا يا رب، يبارك في كل حدا، في كل حدا بحس فينا وبيشعر فينا. الله يسعدكم، الله يبارك فيكم، الله يهدي بالنا وبالكم، الله يشفي مريضنا ومريضكم يا رب، يشفيكم يعافيكم، يرفع عنا وعنكم يا الله. اللهم امين يا رب، تجعلها سنة خير علينا يا رب، تجعلنا يا رب ايش ما يا رب كان في نفسنا، يا رب تحقق لنا اياه يا رب، يا رب تعطينا لترضينا يا رب، تحقق لنا كل امانينا يا رب، يا رب تجعلنا يا رب اكثر قربا اليك واكثر طاعة واكثر تقربا اليك يا رب، يا رب تغفرنا ذنوبنا يا رب، يا رب تقبل طاعاتنا يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. حصفت الغسيل وارجع لكم يا حبايبي. بكون صفطت الغسيل. هي اواعي لانا، هي اواعي شام، اواعي دودو، اواعي ابو لانا، اواعية وشوية جرابات وهيك. بس احنا ايش بنغسل اول باول لانه هالوقت فيه منخفض اليوم، فاحنا بدنا نلحق حالنا قبل المنخفض. الحمد لله نشفوا الغسيلات، ضايل أكم من هد مع الغسيل لقيتهم واقعين على الأرض ورجعت حطيت يعني بحيتهم من أول بجديد، لأنه ما أغلب الغسيل ما بنحط له ملاقط. بكت الملاقط اللي كان حقه بشيكل هالوقت صار حقه ب10 شيكل. أنا عندي أكم من ملقط، يعني بلقط الحاجات الصغيرة وزي اللي بطير عادة برجع بغسله. حتى فاقدة أنا بلوزتين لدودو، مش عارفة بدي أروح أشوفهم وين، بدي أروح أدور عليهم. الله المستعان، بعين الله. وهالوقت بعد ما خلصت شغل أجا وقت القهوة، هيك بروق الراس، بعمل فنجان قهوة. أبو لانا مش موجود، عملت نص الغلاية تقريبا لأنه القهوات بدوا يخلصوا، يعني كل قاعة تقريبا تاخد معلقة ونص تقريبا. هي هذه الغلاية بتاخد معلقتين. الغاز له ريحة، شكله بدأ بده يخلص، الله المستعان. عملت نص الغلاية يا جماعة الخير لأنه أنا لحالي، بيجي أبو لانا بضل له فنجان. أبو لانا طبعا بيشرب كاسة، بس تفور القهوة بدها تبدأ تغلي. كنا زمان قبل سنتين لما يقولوا لنا قوموا اعملوا قهوة نتاكل، هالوقت بس يجيبوا لنا غاز بنعمل قهوة. هالوقت افتولعت النار بحقها لما نقوم نعمل قهوة. يا الله ايش بنتغلب واحنا بنولع النار. الحمد لله يا رب تديم هالنعمة علينا، نعمة الغاز. تواخذونيش على الغاز يا جماعة الخير، لأنه مواد التنظيف كانت مقطوعة وما كان في مزيل دهون لحتى الآن. والله ما اشتريت مزيل دهون، بحاول أشتري وأنظف الغاز بس لسه سعره عالي. كل أدوات التنظيف لسه سعرها ماسكة حيل. هيا بدت تغلي تفور ما شاء الله، فارت على الغاز. اغليها شوية أنا. هذا فنجاني المفضل. هنا أجا وقت شحن الجوال وال power، فإحنا أنا ما عندي طاقة ولا عندي إشي أشحن فيه، فبدي أودي الشاحن والجوال عند دار أهلي. البنات أنا دايما بيودوا لي إياه، بس البنات من اليوم من الصبح عشان اليوم إجازة هم طالعين رايحين عند دار جدهم، فأنا قلت خلص بروح أشوف البنات وبشحن الجوال وال power. إن شاء الله الشمس تكون حامية، لو كانت الشمس مش قوية ما بينشحنوا. الحمد لله على كل حال. هاي أنا طالعة هلا الوقت إنه إيش بدي أسكر هذا الباب هيك، بس بسكره بدور على حجر إنه ما يدخل لي أياتها. وهيك بسكر باب الخيمة بس بسلكة، طبعا كل الأغراض وهيك نسكرها هيك. وحبيت أصور لكم الخيم التعليمية اللي بدرسوا بهم البنات، هيهم هدول الخيمتين. وهنا وأنا في طريقي على بيت أهلي هذا الشارع. وهنا بعد ما روحنا من بيت أهلي هذا الشارع، طبعا إحنا بس بنمشي هذا الشارع بنميل يمين بنصل على المدرسة. هي المدرسة قبلنا بس بوابتها من هذيك الشقة. طبعا إحنا الخيمة جوا المدرسة. الحمد لله على كل حال، الحمد لله رب العالمين. أبو لانا روح، كان رايح على المستوصف يتحكم، وهي جاب قهواته وبشربهم، وهي دودو قاعدة بترسم وبتلون على كتاب هيك. وشام قاعدة. ثالث رابع هذا. نعم. لا والله كتاب يا بابا. بيزهقوا البنات اليوم، قال إجازة. الله المستعان. منورة يا شومة. بوجودك. طبعا شام كانت عيانة مرضانة، عيتني وعيت كل خواتها، كل البيت هلقت عيان بسببها. واحنا مش حنطيق طول فترة الشتاء، يعني حاسين احنا شام انه شام كورونا، احنا حسينا يعني كورونا هذه حساها. انا ما رحتش فحصت بس حساها كورونا. ما فيش كورونا. مين قال لك فيش كورونا؟ في الخيم هنا مش حنطيب اصلا. والله ما انا عارف يا ابو لانا، زي ما بحكي لك، لانه احنا بنبقى هنا في الدفا، بنطلع برا هوا كثير دافية الخيم. من وين دفاوتها؟ والله بنكون في الليل مترسرسين يا ابو لانا. طب اطلعي برا هلقيت تشوفي كيف الساقعة. طلع كنت عنده الخيمة بروح شكل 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 شكل. شاطرة دول، الله المستعان. 1 2 3 4. وهيك يا جماعة الخير بكون خلصنا الفيديو تبعنا لليوم. ما تنسونا من ال like والاشتراك يا جماعة الخير، وفعلونا زر الجرس وتعطيت like ورن الجرس، وبنحبكم كثير. رن الجرس أهم شيء، وال like أهم شيء.